فستان بيربل على قميص اورنج، ده اللي البراند عاوزني البسه في الايفنت بتاعهم. بس نخبي شويه الفستان ده، القميص ده، الشنطه دي والجزمه عليه حزام واسيبه مفتوح او حاجه مش عارفه. تعالوا نجرب كده نعمل شويه حركات. نيفر مايند، محتاجه حاجه اسود في اسود خالص. فلات سوت دي. طيب بعد عذاب دول الزراير اللي انا عرفت اقفلها، اكتر من كده انا مش عارفه اقفل. فخلير كل الحزمه دي مع بعض. كده توصلت للوك ده. ننسى الحته دي، ننسى الحته دي خالص. بس عايزين بقى نشوف هنعمل ايه هنا. الاسود ده هنجربه كده. حبيت، انقذنا الموضوع. انا قصدي اعمل الحزمه كده كل واحده في حته عشان يعمل احساس افانجارد. دي كده، لا ده كده، ازود النكلس ده. ازاي المفتاح ده بيفتح البلاط؟ لا